السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة طبيب العائلة العربية. في البداية ندعوكم أعزائنا المشاهدين للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أسرع علاج للتشخير والتخلص منه بأفضل الطرق الطبيعية. كل ما يخص أسباب الشخير، من يتأثر بالشخير، مخاطر الشخير، أفضل الوصفات والطرق الطبيعية لعلاج الشخير نهائياً. ننصحكم بمشاهدة الفيديو كاملا. طبيب العائلة العربية، للشخير والتخلص منه بأفضل الطرق الطبيعية. الشخير مشكلة شائعة جدا، مما يؤثر على ما يقرب من 90 مليون رجل وامرأة. هذا الصوت مزعج، يمكن أن يحدث خلال نومك. يحدث عندما تسترخي الهياكل فيهتز الحلق ويبدأ باستخراج صوت قوي، وغالبا ما يؤدي اضطراب النوم والشخير الثقيل إلى عواقب طبية واجتماعية خطيرة. لذلك إذا كان لديك هذه العادة من الشخير، تحتاج إلى اتخاذ الخطوات اللازمة للتخلص من هذه المشكلة. هناك العديد من المنتجات المتوفرة لعلاج الشخير، ولكن معظمها لم يثبت فعاليته. لا يوجد علاج سحري للشخير، ولكن هناك علاجات منزلية سهلة يمكن أن تكون عوناً كبيراً في السيطرة على الشخير المزعج. وتظهر بعض الإحصائيات أن 2 من كل 3 يشخرون بصوت مرتفع، فيبقى شريكهم مستيقظاً. فما سبب الشخير؟ كل ما يخص أسباب الشخير. من المشخرين المشاهير الملكة فيكتوريا ووينستون تشرشل وإليزابيث تايلور وتومي كروز. مع أن الشخير قد يعتبر أمراً للتندر والفكاهة، إلا أنه مشكلة حقيقية يمكن أن تؤثر على العافية وتضغط على العلاقات، ويمكن أن يجبر الأزواج على النوم بعيداً عن بعضهم ويدمر حياتهم الجنسية. يقول كريس إيدزيكوسكي من مركز إيديني بروغ للنوم أن نسبة الشخير تزداد، ويلقى باللوم على معاقرة الكحول والأنظمة الغذائية غير الصحية. وقال فضلاً عن قلة النوم والتعب، يمكن أن يسبب الشخير مشاكل حميمية ويضفي توتراً غير ضروري على العلاقات. من يتأثر بالشخير؟ يحدث صوت الشخير بسبب انسداد مجرى الهواء، مما ينتج اضطرابات هوائية واهتزازات عند التنفس. ويحدث الشخير عند الرجال أكثر بمرتين من النساء، والفئة الأكثر تأثراً هي الرجال في متوسط العمر، وفقاً للجمعية البريطانية للشخير وانقطاع النفس خلال النوم. تميل النساء للشخير أكثر أثناء سن اليأس وبعده، ولكنهن أكثر عرضة للشخير أيضاً خلال فترة الحمل، وينجم ذلك عن التغيرات الهرمونية والجسمية التي تحدث في هذه الأوقات. يشخر معظم الأطفال بسبب الحساسية أو تضخم اللوزتان والغدانيات أو الشذوذات القحفية الوجهية، مما قد يبقي الشخير مستمراً في فترة البلوغ إذا لم يعالج. هناك أدلة تشير إلى أن الشخير موروث، وذلك بانتقال عوامل الخطورة من جيل إلى جيل، مثل بنية الفك وحجم اللسان وانسداد المجاري التنفسية. يمكن أن تساهم عوامل نمط الحياة في الشخير كشرب الكحول قبل النوم والوزن الزائد. مخاطر الشخير. يصيب انقطاع النفس الانسدادي المشخرين المزمنين غالباً، حيث يتوقف تنفس الشخص أثناء النوم. يمكن أن يؤدي انقطاع النفس أثناء النوم لفترات طويلة إلى ارتفاع في ضغط الدم، وقد يسبب تضخم القلب. يزيد هذا الأمر من خطر الإصابة بالنوبة القلبية والسكتة الدماغية. هذه أفضل الوصفات والطرق الطبيعية لعلاج الشخير نهائياً. النعناع لعلاج الشخير. الخاصية المضادة للالتهابات في النعناع تساعد في تقليل التورم في الأغشية الموجودة في بطانة الحلق والأنف، مما يعزز ويسهل التنفس. علاجات النعناع تعمل بشكل جيد لشخير مؤقت نظراً للحساسية والهواء البارد أو الجاف. أضف قطرتين من زيت النعناع إلى كوب من الماء والغرغرة بالمحلول قبل الذهاب إلى السرير، والتأكد من عدم ابتلاع هذا المحلول، ويتم تكرار ذلك يومياً حتى الحصول على النتيجة المرجوة. كما يمكن القيام بفرك القليل من زيت النعناع في الأجزاء السفلى من كل جانب من الأنف قبل حوالي 30 دقيقة قبل الذهاب إلى السرير، وهذا سوف يساعد على فتح الممرات الهوائية ويخلصك من الشخير. زيت الزيتون. كونه عامل قوي مضاد للالتهابات، فإن زيت الزيتون يخفف من الأنسجة على طول الممرات التنفسية، مما يقلل من التورم لتمرير الهواء.
استخدام هذا العلاج بانتظام لتخفيف الاهتزازات في الحلق ووقف الشخير بشرب ملعقتين من زيت الزيتون قبل الذهاب إلى الفراش يومياً، ويمكن الجمع أيضاً بين نصف ملعقة صغيرة كل من زيت الزيتون والعسل، وتستهلك يومياً قبل الذهاب إلى السرير. البخار. احتقان الأنف هو واحد من الأسباب الرئيسية وراء الشخير، وأحد أفضل الحلول للحد من الازدحام هو استنشاق البخار عن طريق القيام بصب الماء المغلي الساخن في وعاء كبير وإضافة 3 أو 4 قطرات من الكافور أو من زيت شجرة الشاي، ثم وضع منشفة فوق الرأس واستنشاق البخار بعمق عن طريق الأنف لمدة 10 دقائق. اتبع هذا العلاج يومياً قبل الذهاب إلى السرير حتى يخلصك من الشخير. السمن لديه بعض الخصائص الطبية التي يمكن أن تساعد في فتح الممرات الأنفية المسدودة، وهذا بدوره سوف يساعد في تقليل الشخير والنوم بشكل أفضل بإذابة القليل من السمن في الميكروويف وتركه حتى يبرد قليلاً، ثم استخدام القطارة لوضع 2 أو 3 قطرات من السمن الدافئ في كل منخر. كرر العملية يومياً قبل الذهاب إلى السرير ومرة أخرى بعد الاستيقاظ في صباح اليوم التالي. الهيل فعال لفتح الممرات الأنفية المسدودة ويقلل الشخير بإضافة نصف ملعقة صغيرة من مسحوق الهيل إلى كوب من الماء الدافئ وشربه قبل 30 دقيقة من الذهاب إلى السرير. كرر العملية يومياً للحد تدريجياً من الشخير. الكركم. كونه عامل مطهر ومضاد حيوي قوي، الكركم علاج الالتهابات ويساعد على الحد من الشخير الثقيل، ويجب استخدامه مع الحليب لعلاج الشخير، وسوف يساعدك على التنفس بحرية أثناء النوم وأيضاً على تقوية جهاز المناعة. أضف ملعقتين من مسحوق الكركم إلى كوب من الحليب الدافئ وشربه قبل 30 دقيقة من الذهاب إلى النوم. كرر العملية يومياً. نبات القراص. إذا كنت تعاني من الشخير المؤقت وربما يرجع ذلك إلى نوع من الحساسية الموسمية مما تسبب في التهاب الممرات الأنفية أو من الإرهاق اليومي، فعلاجه هو نبات القراص، إذ له خصائص مضادة للالتهابات وكذلك خصائص مضادات الهستامين، بإضافة ملعقة واحدة من أوراق نبات القراص المجفف إلى كوب من الماء المغلي وتركه لمدة 5 دقائق ثم يصفى وشربه دافئا قبل النوم. ويمكن شرب 2 إلى 3 أكواب من أوراق نبات القراص يوميا خلال موسم الحساسية ليمنع الشخير. الثوم يساعد في تقليل تراكم المخاط في الممرات الأنفية وكذلك الالتهاب في الجهاز التنفسي، لذلك إن سبب الشخير هو انسداد الجيوب الأنفية، فقم بمضغ 1 إلى 2 من فصوص الثوم الخام ومن ثم اشرب كوب من الماء وكرر العملية يومياً، ويفضل قبل النوم للتمتع بنوم عميق والحد من الشخير. العسل هو خيار آخر للحد من الشخير، وذلك بسبب خصائصه المضادة للالتهابات، ويمكن أن يقلل من التورم حول منطقة الحلق التي يمكن أن تعيق المجاري الهوائية. بالإضافة إلى ذلك فإن العسل يقوم بتزييت الحلق مما يمنع حدوث اهتزازات الشخير. اخلط ملعقة من العسل في كوب من الماء الدافئ واشربه قبل وقت النوم، وكرر العملية يومياً. وبدلاً من ذلك يمكن استخدام العسل لتحلية الشاي العشبي. مشاهدينا الكرام، كان هذا كل ما لدينا اليوم. نتمنى أن تكون هذه المعلومات قد نالت إعجابكم. شكراً لكم على حسن المشاهدة وكرم الإصغاء. إلى اللقاء. لا تنسى الاشتراك بالقناة. شكراً لك.